السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم راح اسوي مقلب بطه البغدادي. طبعا كلكم شفتكم تكتبوا لي سووا مقلب بطه، سووا مقلب بطه. اليوم راح نطب له للبيت على اساس انه احنا حرامية. شوفوا ايش قد محضر له. تعالوا تعالوا تعالوا. ما شاء الله، اليوم كل هاي كل هاي. هذول راح على طه. يتلثمون. خطيه. هذول راح يتلثمون بحيث طه بالبيت نايم ما يدري شنو السالفة. مصطفى مصطفى تعال. اتفقوا ويا مصطفى. سمعوا سمعوا، لا ما خطفك. اتفقت ويا مصطفى انه يحط لنا كاميرات بالبيت مال طه. احنا هسه ببيت جوارين طه، صف بيت طه، احنا هسه بالسطح مال بيت جوارين طه. وراح نبوقهم اثنيناتهم. راح نطب على اساس احنا حرامية ونشوف ردة فعل طه ايش راح يسوي. شو يسوي خطيه؟ وين عنده ردة فعل هو؟ هذا طه. لا، انا راح اخوه. مصطفى، بس مصطفى، نصبت الكاميرات؟ اي نصبت. ما بدا يدري. لا، ما يدري. اخذت زين؟ كلش ما يدري. اي. يلا نبوق. طه، الله يساعدك يا طه. طن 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 طن. مقلب الا HD، مقلب كلكم HD. تتلثمون، كلكم انا تتلثمون. متلثم من هسه. يلا نروح له. والله. نروح له، خلينا. انا حروح له من هسه، حروح له من هسه. يلا. مصطفى مصطفى. شنو؟ شنو؟ لا لا، حاجتها. يا ابو عقيل. يلا اوفر. ابو عقيل. والله مصطفى مصطفى مصطفى، من انت؟ شكو غراض ناخذهن. يلا يلا ابو عقيل، يلا يلا. لك مخروق. ربطه زين، ربطه زين. لك من انت؟ ربطه زين، ربطه زين، ربطه. لك مخروق، لك مخروق. صدق لك صدق صدق صدق. ربطته زين، ربطته زين، ربطته. باعوا، اهم شيء لا تخلوه يعرفنا، ماشي؟ خليه. انا تعبت. يلا صوتكم صوتكم شباب. طه جوا لازم يرجف. عشت ايديكم حاليا، بس احنا خايفين يصير. راح اروح. تعالوا تعالوا. انا راح اروح. وش بيك؟ انا لا اسوي شيء، انا راح اروح. موت. عمر ترعب الولد. اسكت اسكت اسكت، ما شاء اذا صار بي شيء انا وين الموبايل كان هنا؟ شلناه كلنا. مسدسك ابو عقيل، مسدسك. وين ماخذ الموبايل؟ بس بيت حالي. وين ماخذ الموبايل؟ ما اخذته، ما اخذته. حسام تعال اخذ حسام. ما اخذته ولا اخذ حسام. ولا اخذه، صعده فوق، هذا تتخلص منه حسام. صغار. اقعد اقعد ولا ابو عقيل، ما لقينا شيء. موبايلات ما لقيت؟ موبايلات ما لقيت في البيت؟ ما لقيت موبايلات في البيت؟ من انتم؟ حسام حسام، شوف لي هاي البوفيه ايش بيها؟ هسه هسه. شوف لي هاي البوفيه ايش بيها؟ تعال شيل هاي اللابتوب. جنطة كفت، الجنطة كفت، جنطة كفت. عبي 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 عبي. ها. صور صور صور. اللابتوب اللابتوب اخذوه. ابو عقيل، امشي الكاميرا شيلها. ابو عقيل. نجي راسك ولا؟ شيل المادة المادة. داخل شباب، احنا هسه راح نحط له كاميرا. جوا راح نعوفه ونطلع، راح نقعد هنا يم التلفزيون، نقعد نباوع، ما يدري، فراح يطلع ويلقانا قاعدين. اريد اشوفه شو يسوي. يا فرحه. ابو عقيل، لك من انتو؟ اسكت اسكت، انا بزاز. يا كامل. لا لا لا. اسكت. لا لا، مو هسه، مو هسه. اي حركة زايدة افجر راسه. اقعدوا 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 هناك، اقعدوا اقعدوا. والله اليوم يا خالد. لك وينكم؟ ها؟ شنو هذا الفيلم؟ والله حلو هذا الفيلم. شنو هذا الفيلم؟ والله حلو هذا الفيلم. بيك. شنو؟ ايش تسوي بيه اخي؟ ها؟ لا والله، لا لا لا، ايش تسوي بيه اخي؟ ها؟ لا والله، لا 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 لا. شباب، طبينا له. لك كلهم ذول مشاركين، حتى اخوك باعك، حتى اخوك. توم، هذا عود توم. طيب شنو علاقة؟ لا ورطني، لا ورطني. لك الكاميرا، وقعت الكاميرا، لك الكاميرا. ذبت براسي. ها طايح، احكي لي احساسك شرفك، متوقع اني لو لا؟ يلا بدك ما تنسى، بدك ما تنسى. خلينا نسمع، خلينا، متوقع لو لا؟ الله عليك. لا ما توقعت. ايش عبالك حرامي؟ شو بعد يرجع باع. يرجع طيب. باع والله. يرجع. لا لا لا. اسوي بيك مقلب، قلت لك انا طلبك مقلب، شربه مي، شربه. وين؟ شربه مي. عمان قلت راح، ايوه. هات اشرب القلم. انا قلت راح يموت والله العظيم، قام يرجف ويصيح، ما شفت الصار بيه. بعد صار بحاله خطيه. بعد يرجف والله، بعد والله. طيب جرب الشغل. عمي ترى والله احنا حبينا يعني اقطع. نضحك. طه. جيبه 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 جيبه، لا هذه حقيقة، هذا واحد. هاك اضربك بيه. بس يقعد راحك كوسوفي. مجموعة مشاركة ما شاء الله. كلهم دول اللي بيتهم من منطقتك وجيتك. بس طلقات حرامات. بس الله عليك، شلون مقلب حلو؟ ما صدقت. عمي ما صدق. شباب صدقوني المقلب صار بلا اتفاق، ومثل ما تشوفون يرجف الولد، وطبعا انا ما كملت اللعب، خفت يعني خفت يصير في شغله. طب 10 عشان ما 10 فيلم. بس كله على مودكم، هم طلبوا مني يسوي. لا اسوي كم. لا ما يطلبوا منك، كانوا يحبوني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالك. يبا يبا لا.